حل اسئلة، تمارين الكتاب، امثلة الكتاب ووزاريات. حل الوزاريات ايش قد ما بيك، ايش قد ما بيك حل وزاريات، واني اضمن لكم تاخذون 100، اضمن لكم. بس عوفكم من الاثرائيات والافكار الخارجيه، ما انصحكم تقروها حاليا، ما انصحكم. okay، ما عليكم اللي قال لكم اقرا اثرائي وكذا، انا ما انصح بهذا الشيء. ركز لي على الوزاريات ايش قد ما بيك، ركز على الوزاريات راح تضمن 100 ان شاء الله. يوميا تقرا رياضيات ساعتين باليوم، بس ساعتين باليوم تخصص لك من ضمن يومك. عندك 10 ساعات باليوم، من ضمن هاي ال10 ساعات تخصص ساعتين للرياضيات يوميا مستمرة وياك. خلصت الفصل الأول، أقرأ الوزاريات اللي تخص الفصل الأول كلها. خلصت الفصل الثاني، أقرأ الوزاريات اللي تخص الفصل الثاني. خلصت الفصل الثالث، أقرأ الوزاريات اللي تخص الفصل الثالث، وهكذا أستمر.